دا تشوفون ايش دا يسوون في سبيل يطلعون اهاليهم لصناديق الاقتراع. دا تشوفون ايش قد يدفعون مليارات. هذول ما يبقون، اذا تطلعون بكثافة لصناديق الاقتراع ما يبقون. هذا النداء الاخير. الله الله يا سنة العراق، كافي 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 كافي، نريد نرجع، كافي. اطلع انتخب سني، اطلع اطلع، لا تتخشبر، كافي كافي، لا عاد يقعد ببيته. اطلع، ثبت حجمك، اطلع اطلع، شلون نحكي وياك؟